أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عاد النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة بعد فتح مكة، ووقعت بعض الغزوات والأحداث المهمة التي سأتناول ذكرها، منها سرية قيس بن سعد بن عبادة رضي الله عنه إلى صداع سنة 8 الهجري. عندما عاد النبي صلى الله عليه وسلم من جعران إلى المدينة، أرسل جيوشا إلى مناطق مختلفة لنشر دعوة الإسلام، فأرسل المهاجر بن أبي أمية إلى صنعاء عاصمة اليمن، وزياد بن لبيد إلى حضرموت، وجيشا آخر جعل قيس بن سعد أميرا له. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم قيس بن سعد بالتوجه مع 400 رجل إلى قبيلة صداع في اليمن لدعوتهم إلى الإسلام. وفي رواية أخرى أمر النبي صلى الله عليه وسلم قيس بن سعد بمحاربة قبيلة صداع. إذا كانت هذه الرواية صحيحة فلا بد أن تكون قد وصلت النبي صلى الله عليه وسلم أخبار عن إلحاق هذه القبيلة الأذى بالمسلمين، مما دفعه النبي صلى الله عليه وسلم إلى اتخاذ هذا الإجراء، وكل ذلك بشرط كون الأخبار صحيحة ورواية صحيحة. ربط النبي صلى الله عليه وسلم لقيس راية بيضاء وسلمها إياه، فنزل في إحدى جهات وادي قناة. وادي قناة هو أحد الوديان الثلاثة المشهورة في المدينة، يقع بين المدينة وأحد. كان قيس بن سعد بن عبادة سيد قبيلة الخزرج، وكان يعد من الصحابة الأجلاء. عند فتح مكة أخذ النبي صلى الله عليه وسلم الراية من سعد بن عبادة وأعطاها لابنه قيس هذا. وكان قيس معروفا بحسن رأيه والشجاعة والجود والكرم. وبينما كان قيس بن سعد في وادي القناة، مر به زياد بن حارث من قبيلة صداع، وكان قد أسلم منذ فترة. وعندما علم زياد أن الجيش ينوي مهاجمة قبيلته لم يستغرب، لأنه كان يعرف يقينا أن أهل قبيلته يريدون إلحاق ضرر بالمسلمين، وبالتالي قد أتى المسلمون الآن للرد على ذلك. على أي حال، لما رأى أن قبيلته ستتعرض للهجوم الآن، ذهب مباشرة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وطلب منه استدعاء الجيش، متعهدا بضمان قبيلته وقبولها الإسلام.
أي تعهد بضمان أنهم لن يهاجموا المسلمين ولن يضروا بهم. كما ضمن أيضا أنهم سيقبلون الإسلام رويدا رويدا. فقبل النبي صلى الله عليه وسلم طلبه واستدعى الجيش. يتضح من هذا أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يبعث أحدا بغرض فتح منطقة أو استعباد قوم، بل كان الهدف هو إيصال رسالة الإسلام وحماية المسلمين. نفذ زياد بن حارث ما وعد، فبدأ أفراد قبيلته يدخلون في الإسلام تدريجيا. إذا كان الهدف هو إجبار الناس على اعتناق الإسلام بالقوة، لما سمح لهم بقبول الإسلام تدريجيا مع الفهم والاقتناع، بل كان ينبغي أن يقال لهم مباشرة: إما أن تعتنقوا الإسلام أو تواجهوا السيف. على أي حال، بعد ذلك عندما تمت دعوتهم إلى الإسلام تدريجيا قبلوا الإسلام، لأن العدوان أو إجبار الناس على اعتناق الإسلام بالقوة يتعارض مع تعاليم الإسلام ومع أفعال النبي صلى الله عليه وسلم وسنته. وعين النبي صلى الله عليه وسلم زياد بن حارث أميرا على قومه، وكتب لهم كتاب أمان. ولا حاجة لكتابة الأمان لمن أسلم، فقد كتب الأمان لهم لأن البعض منهم لم يسلموا. ثم نجد ذكر سرية عيينة بن حصن الفزاري إلى بني تميم. أرسلت في محرم سنة 9 الهجري سرية بقيادة عيينة بن حصن إلى بني تميم. وخلفية هذه السرية كما يلي: أرسل النبي صلى الله عليه وسلم بشر بن سفيان إلى بني كعب إحدى فروع قبيلة خزاعة لجمع الصدقات أي أموال الزكاة. كان هؤلاء يعيشون بين منطقتي سقيا وبني تميم. فبأمر بشر بن سفيان بدأت الأموال تجمع عنده من بني خزاعة، ولكن بني تميم الذين لم يكونوا مسلمين استاءوا من ذلك وقالوا: لماذا يأخذ أموالنا بغير حق؟ وأشهروا سيوفهم. رد بنو خزاعة قائلين: اعتنقنا الإسلام وهذا حكم ديننا، ولأجل ذلك ندفع هذه الأموال، فلا علاقة لكم بها. ولكن بني تميم رفضوا السماح لبشر بن سفيان بالوصول إلى أي جمل من الزكاة. فلما رأى بشر بن سفيان هذا الوضع المؤدي إلى النزاع والقتال، عاد إلى المدينة دون جمع الزكاة، الأمر الذي شق على بني خزاعة فاستاءوا منه. فهاجم بنو خزاعة بني تميم وطردوهم قائلين: لولا قرابتكم معنا لما تركناكم حتى تصلوا إلى مدنكم، ولعلنا سنواجه ابتلاء بسبب قولكم هذا وتصرفنا بعده بعدم أداء الزكاة، فإنكم أعرضتم عن ممثل الرسول صلى الله عليه وسلم ومنعتمونا من أداء الزكاة له. ومن ناحية أخرى جاء بشر بن سفيان النبي صلى الله عليه وسلم وأطلعه على الأوضاع، فقال صلى الله عليه وسلم: من سيعاقب هذه القبيلة؟ فكان عيينة بن حصن أول من لبى هذا النداء. أرسل النبي صلى الله عليه وسلم عيينة مع 50 فارسا عربيا إلى بني تميم، لم يكن بينهم مهاجرون أو أنصار، فساروا ليلا واختبأوا نهارا حتى وصلوا إلى صحراء بني تميم، حيث كانوا يقيمون ويرعون مواشيهم. فلما رأى بنو تميم الجيش هربوا تاركين كل شيء.
فأسر 11 رجلا و11 امرأة و30 طفلا، وأحضروا إلى المدينة وأقيموا في بيت السيدة رملة بنت الحارث بأمر النبي صلى الله عليه وسلم. لاحقا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وفد من بني تميم يضم 80 أو 90 من أشراف القوم، وكان الوفد يضم بعض الشعراء والخطباء أيضا. فدخلوا المسجد حين كان الناس ينتظرون النبي صلى الله عليه وسلم ليؤمهم لصلاة الظهر، وظنوا أنه صلى الله عليه وسلم تأخر، فتوجه عدد منهم إلى حجرة النبي صلى الله عليه وسلم، وبعد الوصول إلى هناك نادوه بصوت مرتفع: يا محمد اخرج إلينا. فلما خرج النبي صلى الله عليه وسلم إليهم بدأوا يحاورونه، ثم صلى النبي صلى الله عليه وسلم بالناس صلاة الظهر، وبعدها جلس في صحن المسجد. قال له أمير الوفد: نفاخرك ونشاعرك، أي نرجو أن تسابقنا في الخطابة والشعر لنعرف خطيب أي منا وشاعره أفضل، فنحن نفتخر بأن لدينا خطباء وشعراء أفضل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إني لم أبعث لأفتخر في الشعر والبيان، ولم أؤمر بالفخر بالخطابة والشعر، وإنما أمرت بالدعوة إلى الله، ولكنكم إذا أتيتم من أجل ذلك فهاتوا، فسوف نرد عليكم. فقدموا خطيبهم وطارد بن حاجب فخطب. ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم ثابت بن قيس بن شماس أن يجيب خطيبهم، فألقى خطابا عظيما رائعا فغلبه. وكان حسان بن ثابت غائبا، فبعث إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قام شاعر الوفد الزبرقان بن بدر فقدم شعره. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم لحسان بن ثابت أن ينشد شعره، فأجاب سيدنا حسان ارتجالا. فلما فرغ حسان رضي الله عنه من قوله جلس رجال الوفد، فقال الأقرع بن حابس الذي كان قد جاء مع الوفد لأصحابه عفو الخاطر، وقال إن خطيب هؤلاء أخطب من خطيبنا، وإن شاعرهم أشعر من شاعرنا، وهم يفوقوننا كثيرا. فلما فرغ القوم أسلموا. وفي بعض الروايات أن الأقرع بن حابس كان قد أسلم قبل فترة، والآن جاء مع وفد قومه مرة أخرى. فبعد إسلام بني تميم أعاد النبي صلى الله عليه وسلم أسراهم وأكرمهم كلهم بجوائز أيضا. ففي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطى كل فرد من الوفد 500 درهم. أهدى عطارد بن حاجب المذكور علاه للنبي صلى الله عليه وسلم بعد إسلامه حلة كان كساه إياه كسرى، ويقال إنها كانت حلة سيراء رائعة من ديباج. فلما رأى الصحابة نعومتها ونفاستها تأثروا بها كثيرا، وبدأوا يلمسونها بأيديهم لنفاستها. فحين رآهم النبي صلى الله عليه وسلم على هذه الحال قال: إنكم تعجبون من هذه الحلة، لمناديل سعد في الجنة خير وأكثر نعومة من هذه. لقد علق حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه أيضا على هذا الحدث عموما، فقال: بعد مدة حين أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بحلل من حرير ذكرها بعض الصحابة وعجبوا بنعومتها واعتبروها شيئا غير عادي.
فقال صلى الله عليه وسلم: هل تعجبون من نعومتها؟ والله إن مناديل سعد في الجنة خير وأنعم بكثير من هذه. فكان كلامه صلى الله عليه وسلم هذا مجازا واستعارة، إذ أراد فقط أن يشير إلى مقام راحة لسيدنا سعد في الجنة، وإلا فلا يمكن قياس نعماء الجنة بنعماء هذا العالم في ضوء ما نجده مبدئيا عن هذه النعم في القرآن الكريم والحديث، كما لا يمكن أن تسمى نعماء الجنة مادية بحسب مصطلحنا. فالحق أن الكلمات الواردة في القرآن والحديث قد أريد بها الإشارة إلى كمال هذه النعم استعارة ومجازا. ثم هناك سرية قطبة بن عامر في شهر صفر سنة 9. أرسل النبي صلى الله عليه وسلم قطبة بن عامر مع 20 رجلا إلى قبيلة خثعم، وفي رواية أنه صلى الله عليه وسلم بعثهم إلى نواحي تبالة، وهي مدينة في أرض تهامة على طريق اليمن، تبعد عن مكة ب8 أيام ومسافة 156 ميلا تقريبا. وفي رواية أخرى أرسلهم إلى نواحي بيشة، وأمرهم بالهجوم المفاجئ على القبيلة. من المؤكد أنهم كانوا يثيرون الفتن. قبضوا في الطريق على رجل، فلما سألوه تظاهر بأنه أبكم، ولكنهم حين اقتربوا من القبيلة حاول تنبيه قومه بالصراخ، فقتلوه لخداعه. فلما كانت القبيلة قد تنبهت، فقد انتظر المسلمون حتى إذا حل الظلام هاجموا القبيلة فجأة. دارت معركة شديدة أصيب فيها الكثيرون من الطرفين، وقتل عدد كبير من قبيلة عدو. عاد سيدنا قطبة إلى المدينة بغنائم تشمل الإبل والبقر والنساء، وبعد إخراج الخمس نال كل فرد 4 من الإبل أو 40 من الشياه. باختصار، اضطر النبي صلى الله عليه وسلم لهذا الهجوم منعا لفتنهم. ثم هناك سرية الضحاك بن سفيان الكلابي إلى بني كلاب، وكانت في ربيع الأول في العام 9 من الهجرة. أرسل النبي صلى الله عليه وسلم الضحاك بن سفيان الكلابي رضي الله عنه إلى قبيلته بني كلاب في منطقة بني قرطاء، وهو فرع من بني بكر، وكانوا يقيمون على مسافة 7 أيام من المدينة. فلقيهم بمكان يسمى ذو الجلاوة في نجد، ودعاهم إلى الإسلام، ولكنهم رفضوا، فنشب القتال وهزم بنو قرطاء، ونال المسلمون الغنائم. وقد وقعت في هذه السرية واقعة تزيد الإيمان، وهي أن سلمة بن قرط كان كافرا ومن كبراء المعارضين، ولكن ابنه أصيد بن سلمة رضي الله عنه كان قد أسلم، وكان ضمن جيش المسلمين. وعندما لم يستطيع العدو الصمود أمام المسلمين وولوا الدبر، كان سلمة والد أصيد من بين هؤلاء الهاربين، فطارده ابنه، فقفز سلمة مع حصان في الماء طلبا للنجاة، فتعقبه ابنه ودعاه إلى الإسلام لكي ينجو من نار جهنم، ولكن أباه أخذ في سبه وشتمه. فلما رأى إصرار والده على التمرد والبغي عقر حصانه، فجاء شخص آخر وقتل سلمة. غير أن هناك رواية تقول بعد أن ذهب أصيد إلى المدينة وأسلم، كتب له والده سلمة خطابا يحتوي على شعر يشكو فيها عقوقه في شيخوخته ويطعن في إسلامه، ويقول له: ما الذي جعلك تتخلى عن أبيك وتدخل في دين الإسلام؟ فجاء أصيد إلى النبي صلى الله عليه وسلم واستأذنه بالرد على خطاب أبيه.
فكتب أصيد بأمر النبي صلى الله عليه وسلم خطابا دعويا إلى والده فقرأه أبوه وأسلم. فهذا أيضا ورد في بعض الروايات. ثم هناك سرية علقمة بن مجزر إلى جدة. ورد في ابن سعد أن هذه السرية وقعت في ربيع الثاني في العام 9 الهجري، وفي رواية في شهر صفر. بلغت النبي صلى الله عليه وسلم أنباء عن نزول بعض المحاربين من أهل حبشة ساحل جدة، وفي رواية أنهم كانوا يريدون الإغارة على أهل مكة. وورد في مصدر آخر أنهم سعوا لإلحاق الضرر بالمسلمين بعد عبور البحر. وجدة مدينة ساحلية غربية مكة، وهي حتى اليوم مدينة كبيرة في الحجاز، وتبعد 75 كيلومتر عن مكة، وحوالي 250 ميلا عن المدينة. فبعث النبي صلى الله عليه وسلم علقمة بن مجزر رضي الله عنهما 300 رجل لمواجهتهم. عندما علم الحبشيون النازلون على ساحل جدة بقدومه أبحروا في قواربهم ولاذوا بالفرار، فطاردهم علقمة حتى إحدى الجزر. وقد وقعت في هذه المهمة الحربية واقعة جديرة بالذكر. فعن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث علقمة بن مجزر على بعث وأنا فيهم، فلما انتهى إلى رأس غزاته استأذنته طائفة من الجيش للعود عاجلا، فأذن لهم وأمر عليهم عبد الله بن حذافة السهمي، وكانت فيه دعابة. فلما كان ببعض الطريق أوقد القوم نارا ليصطلوا. وورد في سنن ابن ماجه قال لهم عبد الله: أليس لي عليكم السمع والطاعة؟ قالوا: بلى. قال: فما أنا بآمركم بشيء إلا صنعتموه. قالوا: نعم. قال: فإني عازم عليكم إلا تواثبتم في هذه النار. فقام الناس للقفز في النار، فلما ظن أنهم واثبون قال: أمسكوا على أنفسكم فإنما كنت أمزح معكم. فلما قدمنا ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال: من أمركم منهم أي من أمرائكم بمعصية الله فلا تطيعوه. وفي رواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا طاعة في معصية الله، إنما الطاعة في المعروف. وفي رواية لما ذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم غضب غضبا شديدا، وقال: لو دخلوها ما خرجوا منها إلى يوم القيامة. الطاعة في المعروف. لقد ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه هذه الواقعة على النحو التالي: لا طاعة فيما يخالف أحكام الشرع. ذات مرة أمر النبي صلى الله عليه وسلم صحابيا على جيش صغير، فأمرهم في الطريق بشيء، فلم يطعه بعض الصحابة، فغضب عليهم وقال: إن النبي صلى الله عليه وسلم قد جعلني أميرا عليكم، وقد قال صلى الله عليه وسلم أيضا: من أطاع أميري فقد أطاعني، ومن عصى أميري فقد عصاني. وما دمت نائبا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فلماذا عصيتموني؟ فقال الصحابة: حسنا، سوف نطيعك. قال: سأرى هل تطيعون أم لا. فأمر بإشعال النار، وعندما اشتعلت النار قال للصحابة: ألقوا أنفسكم فيها. فاستعد بعضهم، ولكن آخرين منعوهم وقالوا: إن الطاعة تكون في الأمور الشرعية، وهؤلاء ليس لديهم معرفة بالشريعة. إن القفز في النار وإزهاق الروح بهذه الطريقة غير جائز، وأمر الله ألا ننتحر. ولما عرض هذا الأمر على رسول الله صلى الله عليه وسلم أيد أولئك الذين قالوا إن القفز في النار غير جائز.
ثم ورد ذكر سرية علي رضي الله عنه إلى فلس بني طي، والتي وقعت في ربيع الثاني 9 الهجري. كان فلس صنما في منطقة نجد يعبده بنو طي، وكانوا يقدمون له النذور والأسلحة، أي كانوا يقدمون الأسلحة أيضا كنذر. أرسل النبي صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه مع 150 من الأنصار على 100 جمل و50 فرسا لتدمير هذا الصنم. وميزة هذه السرية أن جميع مشاركيها كانوا أنصارا، ولم يكن بينهم أحد من المهاجرين ما عدا عليا رضي الله عنه. وبنو طي قبيلة عربية معروفة كانت تسكن قرب الشام. أعطى النبي صلى الله عليه وسلم عليا راية سوداء كبيرة وعلما أبيض صغيرا. هاجم علي رضي الله عنه صباحا فحطم الصنم، وأسر عددا كبيرا من الأسرى واستولى على المواشي. كان بنو طي قبيلة السخي المشهور حاتم الطائي. كان من بين الأسرى سفانة بنت حاتم الطائي. هرب عدي بن حاتم زعيم القبيلة إلى الشام. عين أبو قتادة رضي الله عنه مشرفا على الأسرى، وعبد الله بن عتيق رضي الله عنه على المواشي. ووزعوا الغنائم بعد إخراج الخمس للنبي صلى الله عليه وسلم ما عدا سفانة، لم تقسم بل أسرت إلى المدينة. وضعت سفانة مع الأسرى في خيمة عند باب المسجد النبوي. كانت سفانة امرأة شجاعة وذكية. عندما مر النبي صلى الله عليه وسلم بالخيمة وقفت تعظيما له وقالت: يا رسول الله، توفي والدي وهرب أخي ولي أمري، فأحسن إلي يحسن الله إليك. سألها النبي صلى الله عليه وسلم عن ولي أمرها، فأجابت: عدي بن حاتم. فقال: الذي فر من الله ورسوله، ومضى. وفي اليوم التالي عندما مر النبي صلى الله عليه وسلم بها مرة أخرى كررت طلبها، فأجابها بنفس الجواب ومضى. في اليوم الثالث لما مر بها النبي صلى الله عليه وسلم كان معه علي رضي الله عنه الذي كان يتبعه، فأشار إليها علي رضي الله عنه أن تكرر طلبها، فقام تعظيما له وكرر طلبها في حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: لقد قبلت طلبك وأعتقدتك. ولكن لا تعجلي بالرحيل حتى تجدي من تثقين به ليوصلك إلى أخيك في الشام. وفي رواية قال سفان للنبي صلى الله عليه وسلم أن يحسن إليها، تعني تعتقها، فحررها منة منه فأسلمت. وفي رواية أنها أسلمت بعد إتقها فورا. بعد أيام وصل قوم من بني قضاعة إلى المدينة قاصدين الشام، فعلمت سفانة بذلك فقالت للنبي صلى الله عليه وسلم: أثق بهم، فأرجو أن تسمح لي بالذهاب إلى الشام برفقتهم. فأذن لها النبي صلى الله عليه وسلم وأعطاها ملابس ودابة وزاد، فذهبت من هناك حتى وصلت إلى أخيها عدي في الشام. وحين وصلت إلى الشام والتقت بأخيها عاتبته قائلة: لقد فررت من هناك بزوجتك وأطفالك وتركت أختك وشرفك هناك. فاعتذر الأخ وأبدى خجله. وبعد فترة قصيرة سأل عدي أخته: أخبريني ما رأيك في محمد صلى الله عليه وسلم؟ فقالت سفانة التي كانت قد أسلمت بعد أن أرات أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم: والله أرى أنه يجب عليك أن تذهب إليه في أسرع وقت ممكن. إن كان نبيا حقا فمن يبادر باتباعه سيكون فائزا وناجحا، وإن كان ملكا فلن ينقص ذلك من شرفك. فقال عدي: نعم الرأي هذا،
ثم استعد سريعا وذهب إلى المدينة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد، عرف عدي بنفسه، فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم معه إلى بيته. وفي الطريق أوقفته امرأة عجوز للحديث معه أو لتسأله سؤالا، فأنصت رسول الله صلى الله عليه وسلم لها طويلا. فلما رأى عدي ذلك كله فكر في نفسه أن هذا الشخص لا يمكن أن يكون ملكا، إذ توقف هكذا عندما أوقفته العجوز. ولما وصل إلى البيت وقدم له النبي صلى الله عليه وسلم وسادة جلدية محشوة بليف النخل ليجلس عليها، قال عدي: اجلس أنت عليها. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا، بل اجلس أنت عليها، وجلس هو على الأرض. فقال عدي في نفسه مرة أخرى: والله إن هذا الشخص لا يمكن أن يكون ملكا. ثم بدأ رسول الله الحديث معه عن دينه وأموره الشخصية، وكان من بين هذه الأمور ما لا يعلمه أحد سوى عدي نفسه. فأيقن عدي أنه رسول حقا، فقال: لقد أيقنت أنك رسول الله حقا، لأنك أطلعت على بعض الأمور الخفية. لقد روى عدي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لي: يا عدي أسلم تسلم. قلت: أنا من أهل دين. قال صلى الله عليه وسلم: أنا أعلم بدينك منك. قلت: كيف يمكن أن تكون أعلم بدين مني؟ فقال صلى الله عليه وسلم: نعم، أنا أعلم بدينك منك. ثم قال صلى الله عليه وسلم: ألا تدين بركوسية؟ وهي دين بين النصرانية والصابئة. قلت: بلى. قال صلى الله عليه وسلم: ألا ترأس قومك؟ قلت: بلى. قال صلى الله عليه وسلم: ألا تأخذوا ربع الغنيمة بسبب كونك سيدا؟ قلت: نعم آخذها. فقال صلى الله عليه وسلم: إن هذا لا يحل لك حتى في دينك أن تأخذ على هذا النحو. فشعرت بالندم والخجل. ثم قال صلى الله عليه وسلم: يا عدي، لعل فقر المسلمين يمنعك من الدخول في هذا الدين، والله سوف ينفق قريبا مالا حتى لن يكون هناك من يأخذه، ولعل كثرة أعداء المسلمين أيضا تمنعك من الدخول في هذا الدين. إن أعداء المسلمين كثر فتتردد بسببهم. والله سوف تسمع أن امرأة تخرج على بعير من الحيرة وتزور هذا البيت أي الكعبة ولا تخاف أحدا. ولعله يمنعك أيضا من الدخول في هذا الدين أن الحكم والسلطة بيد غيرهم. والله سوف تسمع قريبا أن قصور بابل البيضاء قد فتحت لهم، وستفتح خزائن كسرى. كرر النبي صلى الله عليه وسلم هذا الكلام 3 مرات. قال عدي: فلما رأيت حسن خلق النبي صلى الله عليه وسلم والأمور الأخرى كلها أسلمت. روى عدي رضي الله عنه قصة إسلامه بنفسه، وكان يقول أيضا: لقد رأيت امرأة مسافرة خرجت من الحيرة بلا مرافق وجاءت لتطوف بالبيت، وكنت أنا نفسي في الجيش الذي فتح كسرى. وبعد دخول الإسلام كان عدي رضي الله عنه يهتم كثيرا بالالتزام بأوامر الإسلام، وكان دائم الوضوء والاهتمام بالصلاة. يسألني الناس مرارا عن ضرورة وجود المحرم مع المرأة عند ذهابها إلى الحج. كان ذلك ضروريا في تلك الظروف، وقد أجبت عن هذا السؤال عدة مرات. ويؤيد هذا الجواب قول عدي رضي الله عنه إذ يقول إنه رأى بنفسه امرأة خرجت وحدها من الحيرة وجاءت لتطوف بالكعبة دون أن يكون معها أحد. وهذا يعني أنه لم يكن هناك شرط مرافقة المحرم. وبعد مدة قصيرة من حملة علي رضي الله عنه جاء وفد قبيلة طي إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأسلموا. ثم هناك سرية عكاشة بن محصن رضي الله عنه،
وقد هذه السرية في ربيع الثاني في عام 9 من الهجرة، حيث أرسل النبي صلى الله عليه وسلم عكاشة بن محصن رضي الله عنه إلى قبائل عذرة وبلي شمال المدينة الذين كانوا يسكنون حول منطقة جناب. في بعض الروايات ورد اسم هذه المنطقة جباب أيضا. لم تذكر تفاصيل إضافية عن هذه السرية، بل ذكر فقط إن هذه السرية قد وقعت. والآن أقدم بعض التفاصيل عن غزوة تبوك. وقد وقعت هذه الغزوة في رجب عام 9 من الهجرة أيلول عام 630 ميلادي. بعد غزوة الطائف خرج النبي صلى الله عليه وسلم في رجب 9 الهجري لغزوة تبوك، وكان آخر غزوة في حياته الطيبة. تبعد تبوك حوالي 685 كيلومتر عن المدينة. سميت هذه الغزوة بغزوة تبوك لنزول الجيش عند عين ماء بتبوك. عند الاقتراب من تبوك قال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: إنكم ستأتون غدا إن شاء الله عين تبوك. وقد ذكر غزوة تبوك في القرآن بساعة العسرة وغزوة العسرة أيضا، لأن المسلمين واجهوا فيها ظروفا قاسية ومشاكل كبيرة مثل شدة الحر وبعد المسافة، فبسبب هذه المشاكل كلها سميت أيضا بجيش العسرة. وقد عرفت أيضا بغزوة الفاضحة لأنها كشفت حال منافقين كثيرين مما تسبب في فضحهم. أما أسباب غزوة تبوك وخلفيتها فقد قيل بهذا الشأن إن أهل المدينة كانوا يعيشون تحت تهديد دائم من القوى الخارجية، خاصة من بني غسان المدعومين من الروم. وكانت هناك أخبار أن هاتين القوتين أي الروم والغسانيين يستعدون لحرب. يروي عمر رضي الله عنه عن الخطر والخوف من هجوم الغساسنة أننا كنا خائفين دوما من هجوم الغساسنة، أي كنا نعيش في خوف دائم أن الغساسنة قد يهاجمون في أي وقت. وكان ذلك هو السبب المباشر لوقوع غزوة تبوك. وفي رواية أن تجارا جاءوا من الشام إلى المدينة بزيت الزيتون وأخبروا المسلمين بأن الروم قد جمعوا جيشا كبيرا في الشام، وأن هرقل وفر لهؤلاء الجنود أو المتحالفين مؤنسنا، وتحالف معهم قبائل لخم وجذام وعاملة وغسان، ووصلت طلاعهم إلى البلقاء. البلقاء منطقة بين دمشق ووادي القرى. السبب الثاني لهذه الغزوة كما ورد في إحدى الروايات هو أن النصارى من العرب كتبوا إلى هرقل يقولون إن الرجل الذي ادعى النبوة أي محمد صلى الله عليه وسلم قد هلك، نعوذ بالله، وإن أصحابه قد أصابتهم المجاعة وهلكت أموالهم ومواشيهم، والآن حان الوقت المناسب للهجوم عليهم ولغلبة النصرانية. فبعث هرقل أحد قادته العسكريين مع جيش قوامه 40,000 جندي، وكان اسم هذا القائد قباض أو زناد. فلما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم خبر هذا الجيش أمر بتجهيز جيش لمواجهته. ويبدو أن السبب الأساسي لهذا هو أنه بعد فتح مكة وبعد أن نال بنو هوازن وهم من أقوى القبائل هزيمة مذلة في غزوة حنين، وبعد أن أصبحت الغلبة للمسلمين على جميع قبائل العرب المحيطة، اجتمع اليهود والنصارى والمنافقون مرة أخرى للتشاور. ولما رأوا أن جميع محاولاتهم السابقة باءت بالفشل، قرروا طلب المساعدة من القوى العظمى آنذاك أي قيصر الروم، ووضعوا لذلك خطة كبيرة وخطيرة للغاية. فمن جهة تواصلوا مع قيصر الروم وأقنعوه بأن يرسل جيشه للقضاء على المسلمين، ومن جهة أخرى بدأ المنافقون في المدينة بنشر الشائعات بأن قيصر الروم
سيرسل جيشا سيقضي على محمد صلى الله عليه وسلم وجميع المسلمين في المدينة. وكان هدف المنافقين وسائر الأعداء من ذلك أن يخرج النبي صلى الله عليه وسلم بنفسه لمواجهة الجيش متجها من المدينة نحو الشام، عاملين إما هلاكه في الطريق أو هزيمته أمام الروم. على أي حال كانت هذه أمنيتهم، وهناك تفاصيل أخرى طويلة سأذكرها إن شاء الله لاحقا. أما اليوم فقد هاجم الإرهابيون مسجد المهدي في ربوة الواقع في السوق المدور، وأصيب 5 أو 6 من إخواننا هناك، 2 منهم جراحهما خطيرة وقد خضعا لإجراء عمليات جراحية. نسأل الله أن يحسن حالتهم وأن يتفضل على جميع الجرحى بالشفاء العاجل. وقد أصيب 2 منهم بطلقات نارية في البطن، كما قتل أحد الإرهابيين على يد أحد حراسنا، وفر الإرهابي الآخر. وهذا آخر ما ورد من تقارير حتى الآن، وسوف تأتي التفاصيل الباقية. نسأل الله تعالى أن يمكن من القبض سريعا على هؤلاء الإرهابيين ومخالفي القانون وأعداء الجماعة. إن حكومة البنجاب بما فيها رئيس الوزراء والمسؤولون يدعون أن الجريمة قد انقضت تماما في البنجاب، وأنه لم يبقى حتى مجرم واحد، ولكن الهجمات التي تشن على الأحمديين يوما بعد يوم وما يتعرضون له من قتل واستشهاد وإصابات وإحراق لممتلكاتهم ربما لا يعتبر في نظرهم جريمة. نسأل الله تعالى أن يمنح هذه الحكومات العقل والبصيرة، وأن يظهر قريبا آية تأييدا للجماعة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.